الموقع هو تطبيق خلفيات فيديو متحركة بملايين الخلفيات المتحركة بجودة عالية، ولكن التطبيق كريم جدا، ما يجبرك تشاهد إعلان 30 ثانية على كل خلفية تريد تعينها على هاتفك. أنت تختار أي خلفية بحرية تامة وتعينها بدون ما يضغط عليك بالإعلانات. أغلب تطبيقات الخلفيات ما تعطيك الخلفية المتحركة إلا تشاهد إعلان 30 ثانية، لكن هذا التطبيق غير كل التطبيقات، يحتوي على الملايين من خلفيات الفيديو المتحركة، تناسب جميع الأذواق والأعمار. مهما كان ذوقك صعب ستجد خلفيات تعجبك أكيد، ولا يجبرك أنه تشاهد إعلان حتى يعطيك الخلفية. طبعا التطبيق يوفر خلفيات ثابتة 4K و HD بعدد هائل. وإذا بدك تنتقل للخلفيات الفيديو المتحركة من هذا الخيار بالأسفل تنبثق لك نافذة تختار منها خلفيات الفيديو حتى يفرز لك خلفيات الفيديو المتحركة بقسم.